مساءكم سعيد. الجنرال بريد يبطل مفعول عملية كانت تستهدف المملكة المغربية، عملية نوعية من البحر ومن البر. تفاصيل مهمة واللي إن شاء الله غادي نستعرضها على حضراتكم في التفاصيل. غادي نشوفوا كذلك كيفاش أن ابن بطوش سخار ديال العصابة الحاكمة في الجزائر اللي بدورها السخار ديال فرنسا تعلن بشن حرب على دول الساحل بسبب تنسيق هذه الأخيرة مع المملكة المغربية. وعندنا كذلك واحد الخبر جد مضحك يتعلق بالدولة اللي منهك، قيادي في البوليزاريو كيدهس طوابير على العدس واللوبيا وغادي يخلف قتلى وجرحى. الإخوان والأخوات فضلا منكم وليس أمرا المرجو الضغط على زر الإعجاب تشجيعا منكم المحتوى ديال هذه القناة. إذا كنتم مازال ما اشتركتوا غادي يكون لنا كامل الشرف أنكم تكبروا معنا العائلة الكبيرة قناة كشف الخبر. أما بالنسبة للتعليقات ديالكم من قبيل ممتاز واصل استمر، نحن مع كل الأشياء اللي كتشوفوها أنتم جميلة، فحتى حنا كتسعدنا وكتلج الصدور ديالنا. لكن الأهم من كل هذا وذاك أنها كتخلي الخوارزميات ديال اليوتيوب كتفاعل بالإيجاب مع هذه المادة الإخبارية وكتلغي على الفور كل التبليغات والسينيال ديال الذباب الإلكتروني الجزائري المتسخ والمتعفن. شكرا لكم مرة أخرى وندوزو مباشرة إلى التفاصيل. إلا ما فكيتيش الآن سحرتك اليوم راه ما نعطيكش 5 سنين حتى ترجع مقلص الظل، ضعيف الكلمة، ضعيف الوزن، منعدم القيمة. السلام الله عليكم واسعد الله اوقاتكم بكل خير. نتمنى من الله انكم تكونوا في تمام الصحه والعافيه وسنه سعيده. سنه سعيده. عدنا والعود احمد الى العاصمه ديال الغرب قنيطره بعد واحد الرحله واللي استغرقت تقريبا 3 ايام. شاركت معكم بعض الاشياء واللي هكا، خصوصا نقولوا واحد الحفل ديال عقيقه للوليد الى غير ذلك. فشكرا لكل الاخوان اللي تواصلوا معنا في القناه سواء في الرقم ديال الواتساب او لا من خلال التعليقات. فكنقول لكم انتم العائله الكبيره ديالي، فكنتقاسم معكم كل شيء. في نفس الوقت نتمنى من الله انه هذه السنه ديال 2024 تدخل عليكم بالرخاء والازدهار والامن والاستقرار، وما بغينا حتى شي بشري كما بغى يكون النوع ديالو انه يتقاس. ندوزو اخواني اخواتي للفقره ديال الفيديوهات وصور. موضوع واللي خلق روينه في مواقع التواصل الاجتماعي في الجزائر وطرقات له الصحافه الرسميه ولا غير الرسميه. هذا الخبر كيتجلى في واحد الحادث واللي منذ الوهله الاولى كان كيبان حادث عرضي. قيادي في البوليزاريو او لا بائع العدس واللوبيا غادي يديماري لهذيك الهوندا ولا هذيك البيكوب ديالو وغادي يدهس ناس اللي كانوا في الطوابير. لكن الامور غادا تخرج على النسق ديالها، خصوصا لما تنشر واحد الفيديو وغادي نشوفوا حجم الكارثه. هذا الفيديو اللي اكيد الا نشرته في هذه القناه فكاين دم، كاين يعني ناس مسحولين تحت العجلات، فاكيد يعني غادا تضرب هذه الماده الاخباريه لانها تعارض سميتو القوانين والسياسات ديال اليوتيوب وما فيها، وبالتالي ما فيها باس اننا نعطيكم اهم النقاط واهم ما وقع، خصوصا بانه المقال ها هو امامكم كما كتشوفوه تحت عنوان قيادي في البوليزاريو يدهس طوابير جزائريين بمستغانم ويوقع قتيل وجرحى. فشوفوا سبحان الله العظيم، يعني غير من العنوان قيادي في البوليزاريو يدهس طوابير من الجزائريين. الطوابير الإشارة كانت على العدس واللوبيا ومعها كذلك الحمص، وماشي جزائري يدهس البوليزاريو. البوليزاريو قيادي في البوليزاريو هو اللي يدهس الجزائر. هذه هي اللي قال عليها المقبور بوخروبه حجره في الحذاء المغربي، لنكتشف بانها ما هي حجره ما حتى شي حاجه، شي كمشه ديال الشوك، ديك الضربان اللي واقف ومديور ما بين الحفاضات والشيء الاخر اللي على بالكم عند العصابه الحاكمه في الجزائر. هنا كتبغيو تسولوا اشنو وقع بالضبط. هذا الخبر داز عليه 3 ايام، لكن اليوم فين تسلطت عليه الاضواء بعد ما خرج الفيديو. واحد من البوليزاريو عنده هوندا بفصيح العباره، مشارجيها عدس ولوبيا، وجاء المدينه ديال مستغانم كيف ما الطوابير في كل سميتو المدن الجزائريه، واقف على اساس انه يبدا يبيع. بغيتي كيلو هاك زيد، بغيتي كيلو دير الصف. الناس يعني انتم عارفين ما يقع في الجزائر، ياجوج وماجوج، الصداع والهرج والمرج. فبدا هذاك الطابور يخرج على السيطره، فمول الهوندا قال لهم تنظموا في صف ولا راه ما بيع حتى شي واحد. فغادي يهجموا له على الهوندا، رزقوا كله تما. اشنا هي الطريقه؟ ما الطريقه هي ما يدفع، غلبوا عليه، دار امارش وداز في عباد الله، قتل واحد، هرس 4
وكذلك اللي فيهم كدمات واللي فيهم كذا الى غير ذلك. هنا كطرحوا السؤال، ايوا هذا السيد ديال بوليزاريو بما انه العدس واللوبيا ما كيجي الا من جهات حكوميه وهي اللي كتفرقوا وكنهضروا على المجاعه والى غير ذلك، فهاد القيادي ديال بوليزاريو من جا العدس واللوبيا؟ ثم كتعرفوا بانه البوليزاريو تتلقى المساعدات العينيه وكذلك الماليه من عند العديد من المانحين، اسبانيا والعديد من جمعيات سميتو والحقوقيين عبر العالم. فهذه المساعدات اللي من المفروض خاصها تمشي للمعتقلين بمخيمات تندو، فكيعطيهم شي حاجه يسكتوهم بها، والباقي يعني كيخرجوه وكيبيعوه سواء في الجزائر وفي موريتانيا بشكل اكثر. وهنا هذيك الاموال ديالو سواء كتفرق على القياديين في البوليزاريو، كل واحد كياخذ جطو، وفي نفس الوقت الجزائر يعني كنعرفوا الجنرالات بانهم كيغتنيوا بهذه المساله لا اقل ولا اكثر. فربما فخامه العنوان تكفي. قيادي في البوليزاريو يدهس طوابير جزائريين بمستغانم ويوقع قتيل وجرحى بتاريخ اليوم. وهذا هو باش الشعب الجزائري المسكين الاعزل واللي في واحد البلد ما فيها لا غاز لا بترول لا مقدرات كيستاهل السنه ديال 2024 الطوابير. وماشي فقط الطوابير، ولات البوليزاريو كدوز والجزائريين هما في الطوابير. فمره اخرى اقول لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم، وحسبنا الله ونعم الوكيل في هذا النظام العسكري الجزائري. ونمروا للفقره ديال الاخبار متنوعه. هذا الخبر المتنوع ما غاديش نطولوا فيه بزاف وما غنديروش بزاف ديال الاخبار المتنوعه، غادي نكتفي فقط بخبر واحد. موضوع اللي طرقات له الانباء انفو وكذلك العديد من الصحف وتناقش كذلك في مواقع التواصل الاجتماعي. وسبق وهضرنا على موضوع شبيه بهذا الموضوع، كيف ما شفنا بانه اليوم دول الساحل جراو على فرنسا، ومني كيجراو على فرنسا جراو على بنتها غير الشرعيه. فاشنا هي الطريقه باش فرنسا تنتقم؟ هضرنا وعطينا العديد من السيناريوهات بما فيها تلطيف الاجواء مع المملكه المغربيه باش لعل وعسى ترجع عن طريق المملكه المغربيه، الدفع بالكابرانات ديالها باش انهم كذلك يبعدوا من ذاك الاسلوب ديال التهديد والوعيد باش لعل وعسى المملكه المغربيه تشفق عليهم الى غير ذلك. شفنا الدبلوماسيه الجزائريه خرجت لها طاي وهي يعني كتحاول انها تودد الى المملكه المغربيه باش لعل وعسى تعاود تفتح صفحه جديده الى غير ذلك، في الوقت اللي تكبروا عليها في واحد الوقيته اللي صاحب الجلاله عرض عليهم سميتو فتح صفحه جديده في عديد المرات الى غير ذلك. فهاد الاشياء كلها يعني هما دائما خدامين على اش كتسمى البيست او البيست بي، يعني الطريقه الاولى لا ما عطاش ندوزو للطريقه الثانيه، هو الاكيد يعني حتى شي طريقه ما عندهم ما تعطي. فمن بين الطرق اللي كتنهجها اليوم الجزائر الدفع بالاداه ديالها في المنطقه، البلطجي ديالها في المنطقه، المشاغب وقليل الترابي في المنطقه هو البوليزاريو، باش انهم يهدوا بشن حرب. تخيل الناس ما عندهم ما عند باباهم حتى ما ياكلوا، كيتبرزوا غير تحت الرمله. قال لك سيدي يهددون بشن حرب على دول الساحل. المقال اللي طرقت له انباء انفو للاشاره انباء انفو فهي موريتانيا، فغير باش تعرفوا يعني احنا ما كنهضروش مصادر ديالنا الخاصه باش يعني غير باش يكون يعني هذا بصبع ازرق اللي كيتبعنا وتبارك الله عليهم راه كاين الكثير منهم باش تعرفوا بان راه حنا مخالفين للاعلام ديالكم. حنا راه ما عندناش مشكل، نتحرى الصدق والمصداقيه ولا نريد لا جزاء ولا شكورا. احنا فقط كنحطوكم بالحجه والدليل في الوقت اللي نتوما كتكتفيو فقط باللغه ديال السب والشتم. اشنو كتقول انباء انفو؟ جبهه البوليزاريو تلوح بشن حرب على دول الساحل التي تنسق مع المغرب. علاش هادشي؟ لانهم عرفوا بانه راه في المملكه المغربيه ما كنمازحوش، راه ستان ونبير صاحب الجلاله الخضر وخطب في ذكرى المسيره الخضراء، الذكرى ديالها 48 على المبادره الملكيه واللي غدا تجعل من الاقاليم الجنوبيه للمملكه المغربيه بكل يعني بناها التحتيه بما فيها الاطلسيه وكذلك حتى المياه الاطلسيه رهن اشاره دول الساحل. وما هي الا ايام قلائل حتى غادي تنزل هذا المشروع وبدات الخدمه. فاشنا هي الطريقه؟ سيحاولون مرة أخرى فاشلين أنهم يعني يهددوا دول الساحل باش لعل وعسى تراجع. وهذه المسألة ماشي فقط مع دول الساحل وإنما مع كل يعني الشركات والاستثمارات. بعض المستثمرين بعض المرات كيفطروا رسائل، بعض المرات كيقولوا غنهجموا على هكا إلى غير ذلك، لكنهم عارفين بأنه الأمور حسمت بشكل نهائي. واللي مدخل إلى المنطقة العازلة هم عارفين أشنو ينتظروا. إلا قدرتوا سيدي تدخلوا للمنطقة العازلة غير مرحبا بكم. أما بالنسبة لدول الساحل فأنتم عارفين بأنه الجزائر اللي كتحرككم واللي
واللي موفره لكم الغطاء الدبلوماسي وفقره الشعب ديالها باش انها تدافع عليكم، ها هي كتضرب الجنوب الجزائري بالصواريخ وكتضرب هذوك اللي كتدعموهم تما، هذاك الشيخ ديكو والى غير ذلك على الحدود الماليه الجزائريه. اشنو كيدير شنقريحه؟ داير يدو فوق راسو وكيطلب المعونه والمساعده من المرتزقه ديال الفاغنر. وندوزو الى المواضيع الرئيسيه واللي بغيتكم تركزوا معايا لانه الموضوع جلال، الموضوع مهم جدا. نبداو اخواني اخواتي بالخبر واللي طرقات ليه وكالة الأخبار المستقلة بموريتانيا بحال وكالة الأنباء هنا في المملكة المغربية. سمعوا مزيان الكلام اللي استعملته، غادي نقول لكم أو غادي نعطيكم بالضبط أشنو كاين في مواقع التواصل الاجتماعي، وناس من عين المكان غادي نكشفوا على الأمر. قتل منقبون موريتانيون عن الذهب اليوم جراء تعرضهم، هادشي راه كل الليلة ديال رأس السنة، جراء تعرضهم لقصف خارج الحدود الشمالية للبلاد يعني موريتانيا، كما أدى القصف لإصابة آخرين بجراح. وقالت مصادر من المنطقة لوكالة الأخبار المستقلة إن 3 منقبين موريتانيين على الأقل قتلوا جراء القصف الذي تعرضت له السيارات التي كانوا يستقلونها. وأكدت هذه المصادر وقوع القصف خارج الأراضي الموريتانية أي داخل المنطقة العازلة داخل تراب المملكة المغربية. وعرفت الأشهر الأخيرة مقتل عدد من المنقبين الموريتانيين في المناطق المحاذية للحدود إلى غير ذلك، يعني كيستعرضوا أشنو وقع في الأخير. لكن لما كنخليو وكالة الأخبار المستقلة الموريتانية ونمشيو للإعلام ديال الجزائر والإعلام ديال المرتزقة، يتحدثون على أنه موريتانيين، يعني ينقلون نفس الخبر، موريتانيين دخلوا الى المنطقه العازله وتم القصف ديالهم، وكيعطيو بالضبط كيعطيو كيقول لك 4 ديال السيارات رباعيه الدفع. وهنا لما كنقولوا 4 ديال السيارات رباعيه الدفع، واش كتظنوا انه فيها فقط شخص واحد في كل سياره؟ فيديو اللي شفتوه يعني غادي نشدوا من روسكم، غادي نشوفوا الاشلاء وغادي نشوفوا جثث محروقه والى غير ذلك. فهاد 4 ديال السيارات دخلوا بالضبط من المنطقه واللي كتسمى عين بنتيلي، دخلوا في اتجاه المنطقه العازله. علاش جاو ليله البارح؟ كانوا كيظنوا بانه راه القوات المسلحه الملكيه محتفله وبانه الرادارات مطفيين ودخلوا الى المنطقه العازله. وهنا غير باش نحطكم في صلب الموضوع، اول شيء موريتانيا حذرت في اكثر من مره، وهذا الشيء اللي اكد عليه هذه الوكاله ديال المستقله ديال الاخبار في موريتانيا، بانه راه اللي دخل المنطقه العازله راه اللي يبيلهم الا راسه، وعارفين بانه الدرون اليوم صباح الخبار ديال عند كل صغير وكبير اللي دخل غيتبندر. اذا الاحتمال ديال المنقبون عن الذهب حيدوها. فتخيل انه راه البوليزاريو كيدخلوا بواحد السرعه ويخرجوا وكتقصفهم سميتها الدرون، فما بالكم انه واحد يجي في السياره ويوقفها ويبدا ينقب على الذهب. فغير الا كانوا هاد الموريتانيين حمقين. فالحكايه والروايه اخواني اخواتي غير باش تعرفوا هذا خطا جسيم كترتكب موريتانيا، خطا جسيم. فمؤخرا موريتانيا الحكومه الموريتانيه سهلات الحصول على الجنسيه. يكفي اي شخص مغربي انت كتمشي لواحد المكتب، كاين واحد في الزويرات كاين في نواكشوط 5000 درهم مغربيه، كيطلبوا لك شي وثائق اللي سهله، وفي 24 ساعه كتكون عندك الجنسيه الموريتانيه. هذه المساله اخواني اخواتي استغلوها كل المرتزقه اللي كيتواجدوا بالمخيمات ديال تيندوف اللي جايين من مالي ومن تشاد ومن الجزائر والى غير ذلك، ودخلوا الى موريتانيا وكلهم اليوم حصلوا على الجنسيه الموريتانيه. النظام العسكري الجزائري كيدفع بالقيادين ديال البوليزاريو باش انهم يدخلوا مسلحين تابعين للبوليزاريو وياخذ الجنسيه الموريتانيه ويبدا ينفذ عليك الهجومات من تما. وهذا الشيء راه هضرنا فيه واكدنا ووجهنا رساله الى من يهمه الامر في موريتانيا، وتجاوبوا معنا ناس كنقولوا لهم حذاري مما يقع في الشمال ديال موريتانيا، لانه بتقسيم موريتانيا الى شماليه وجنوبيه فاول شيء ستتحول المنطقه الى محرقه، هذه من جهه اخرى ستذهب موريتانيا الى الخراب، لانه موريتانيا هو الشمال ديالها، موريتانيا هي نواديبو، موريتانيا هي الميناء ديال نواديبو، هي الزويرات الى غير ذلك. فكيف ما قلنا وكيف ما اكدنا في عديد المرات بانه فرنسا دائما ما عندها الخطه الف وباء وجيم وكذا. اليوم لما شافوا بانه الامور حسمت من جهه المملكه المغربيه باش ما بغيتوا لا بالقانون الدولي لا بالسلاح لا بالدرون لا بالقوات المسلحه الملكيه بكل الاشياء،
فاشنا هي الطريقه؟ بداو كيمشيو عند موريتانيا، لكن موريتانيا وللاسف غير قادره على التحكم في حدودها، وكنشوفوا بانه هذه العمليات كلها اللي بقات كتجينا مؤخرا من بينها اللي استهدفت اوسرد، اللي استهدفت كذلك سماره، كلهم جاونا من موريتانيا، وكنتظروا القرار اللي غادا تاخذوا سميتو المملكه المغربيه، وغادا تنفذوا القوات المسلحه الملكيه على الارض. وان كانت كاين العديد من البوادر واللي كتاكد على انه المنطقه العازله يعني راها اليوم بصدد يعني التنقيه ديالها والمسح ديالها من الخريطه، اللي نتحدث عن خريطه ديال المملكه المغربيه مكتمله من صحرائها الى شمالها، لا تنقصها الا صحراؤها الشرقيه. فالقضيه وما فيها الدرون رصداتهم راهم جايين، خلاتهم تدخلوا ونزلات عليهم. اليوم النظام العسكري الجزائري علاش كيقول موريتانيين؟ وهنا دائما خاصنا نفتحوا الامور ونحلوها. علاش كيقول موريتانيين؟ هما مرتزقه ديال البوليزار، باش انه يوتر العلاقات ما بين المملكه المغربيه وموريتانيا، والقضيه ما فيها لا موريتانيين لا حتى شي حاجه. فها هي وكاله الاخبار المستقله الموريتانيه عفوا، ما هضرت لا على لغه ديال تنديد ولا علاش دخلوا، فهي نبهتهم في مره سابقه قالت لهم ما تبقاوش تدخلوا الى المنطقه العازله. المنطقه العازله منطقه حرب، منطقه لخفض التوتر، ما يدخلها لا مدني لا عسكري، كتدور فيها فقط المينورسو. المملكه المغربيه كانت كتساهل، كانوا كيجيو ينقبوا تما على الذهب، كانوا المرتزقه كيدوروا، كانوا كذا الى غير ذلك، كانوا كيديروا اللقاءات في تيفاريتي وبير الحلو. لكن بعد الاحداث ديال معبر القرقرات فالامور سالت بدون رجعه. لكن الخبر الاخر، فإذا كان الجنرال بريد تصدى لهذه العملية والقتلى تجاوز 10 والمجروحون كذلك بالعشرات، فكاين كذلك عملية أخرى واللي كانت في عرض البحر، وفين؟ ماشي الداخلة، ماشي العيون، ماشي الرباط، وإنما بالمياه الإقليمية التابعة لمدينة القويرة. نقرأ عليكم الخبر من المصدر ديالو. مدينة الداخلة، لأنه القويرة تابعة في الجهة ديال الداخلة، فرقاطة تابعة للبحرية الملكية تعترض سفينة مشتبه فيها بدون وثائق ولا ترفع علما. اعترضت فرقاطة تابعة للبحرية الملكية البارحة الأحد على بعد 345 كيلومتر جنوب الشرق الداخلة، أي بنحو 85 كيلومتر من الساحل، يعني داخلة في عمق البحر 585 كيلومتر و 345 جنوب شرق الداخلة. اشنا هي 345 كيلومتر جنوب الساحل؟ يكفي أنكم تدخلوا إلى الخريطة، هي بالضبط المسافة اللي كتفصل مدينة الداخلة ومدينة القويرة. سفينة مشتبه فيها رفضت الامتثال محاولة الفرار، يعني لما وقفت عليها دورية تابعة للبحرية الملكية، نهضروا على القوات المسلحة الملكية، فبغاو يهربوا نحو البحر، وعلى متنها 5 أشخاص. سمعوا شكون هاد الأشخاص؟ من بينهم 4 يحملون الجنسية الفنزويلية، وآخر يحمل الجنسيتين الموريتانية والبيروفية. لأول وهلة لما كنقولوا البيرو كنقولوا فنزويلا وكنقولوا موريتانيا، راه رسميا هاد الدول كلهم كيعترفوا بالبوليزاريو. إذن أشنو كانوا كيديروا في المياه الإقليمية التابعة لمدينة القويرة المغربية؟ كاينين 3 ديال السيناريوهات لا رابع لهما. السيناريو الأول العملية ديال التجسس على القوات المسلحة الملكية، يعني واش متواجدين، واش لأنه كل الأشياء فتدرس بعناية فائقة، بالإمكان أنهم يوصلوا الهدف ديالهم ديال التجسس ونشوفوا شي حاجة جات من عند الجزائر ولا جات من عند الأعداء والخصوم ويتم الهجوم على المملكة المغربية من الجنوب. الاحتمال الثاني مسألة المسح الجغرافي، لأنه بلادنا اليوم يعني تتحدث على الاستغلال ديال الجبل التروبيك، الخيرات، صاحب الجلاله عطى الامر سميتو القيام بالتنقيب على الغاز على البترول وكل الاشياء وحتى الاسماك، وبالتالي فليس من البعيد ان تكون هذه السفينه جات من اجل انها يعني تدير مسح جيولوجي وكذا سميتو لعرض المحيط. والمسألة الثانية خصوصا اللي كيقترن بها الاسم ديال البيرو وكذلك فنزويلا هي تهريب المخدرات. كيف ما كنعرفوا بأنه النظام العسكري الجزائري وكذلك المرتزقة ديال البوليزاريو معروفين بالعلاقة ديالهم مع المخدرات، وهذه الأشياء راه هضرنا عليها وعاود هضرنا عليها. فماشي مشكل يكون الاحتمال الأول ولا الثالث ولا الرابع ولا العاشر ولا يكون نتا 100 احتمال، القوات المسلحة الملكية وقفات على هاد السفينه وللاشاره ما عندها اوراق ثبوتيه، ما رافع العالم، يعني غير واحد الخرده غاده فوق البحر، من يدخلوا صابوا سميتو، فشدوهم وجابوهم للميناء ديال الداخله، وفي هذه اللحظات راهم قيد التحقيق معاهم باش يعرفوا على الاقل الحيثيات والظروف، علاش جيتوا،
شكون جابكم؟ علاش كنتوا كتقلبوا الى غير ذلك؟ وهذه الاشياء اخواني اخواتي راكم عارفين القوات المسلحه الملكيه لما تقوم بالتحقيق مع المخابرات المغربيه بطبيعه الحال فيعني الدبانه ما تزحقش. فمره اخرى الا كانوا المغاربه البارحه محتفلين، كاين اللي ما كيحتفلش، كل واحد والشروط ديالو. انا بالنسبه لي ما كنحتفلش بهذه السنه، فعلى الاقل كنجلس وكندير واحد الحصيله للسنه الماضيه وكنقول شنو هي الاهداف الى طول الله العمر في السنه المقبله الى غير ذلك، لانه اداريا والى غير ذلك كتسالي واحد السنه وكتبدا سنه اخرى. لكن القوات المسلحه الملكيه في الليل، في النهار، في البحر، في الجو، في البر، دائما عين المملكه المغربيه التي لا تنام. فبسرعه البرق تخيلوا انه سفينه بعد 85 كيلومتر، يعني كتعد بالميل، ما عرفت شحال من ميل، شي 66 ولا شي حاجه بحال هكا. وكذلك في التراب ديال سميتو في المياه الاقليميه التابعه لمدينه القويره غادا دوز سفينه كتستهدف المملكه المغربيه، وغادي يتم الايقاف ديالها، والناس اللي فيها اليوم هما في التحقيق. وكيتطرح سؤال اخر وكنوجهوا له بصبع ازرق المضبح: المملكه المغربيه لا تسيطر على القويره، القويره موريتانيا، القويره الى غير ذلك. وها هي القوات المسلحه الملكيه قرقبت على بابكم وسط القويره وجابتكم. فقلتها واكررها: المملكه المغربيه تسيطر وتراقب على الاجواء ديال القويره، وكذلك تراقب المياه التابعه لمدينه القويره. وانا سبق وقلت لكم بانني عندي ناس من العائله كيشتغلوا في هذا المجال وكيعطيوني التفاصيل الكبيره والصغيره بلا ما نذكر الاسم. لكن في نفس الوقت حتى على البر فشفنا هذاك الوفد رفيع المستوى المدني والعسكري واللي حل بمدينه القويره. هل تحدثت موريتانيا؟ هل استنكرت موريتانيا الامر؟ لا. علاش؟ لانها عندها الاوراق الثبوتيه والتوقيعات ما بينها وبين المملكه المغربيه بانه مدينه القويره مدينه مغربيه. الاخوان والاخوات، نتمنى من الله ان نكون وضعتكم في الصوره. شكرا لكم، شكرا لاصغائكم، والى لقاء قادم بحول الله، مع السلامه.